خلاص يا مصريين، السيسي ما بقاش مطلوب، اللي مطلوب هو انت. اللي هم عايزينه دلوقتي هو معاقبه المصريين، لان بعد كل محاولاتهم ان هم ينزلوا الناس يعملوا ثوره، لقوا المصريين واقفين قدام معبر رفح ورافعين لافتات لا للتهجير. فاتصدموا وقال لك ايه ده؟ يعني الرئيس بالشعب بالجيش بالازهر بالشرطه بالمؤسسات كلها بتاعت الدوله كلهم واحد. فبالنسبه لهم خلاص الموضوع ما بقاش نظام ولا رئيس، لا هم لقوا ان المصريين بينهم وبين بعضهم حتى لو عندهم مشاكل داخليه يحلوها مع بعض، ده بيتهم. لكن حد غريب يفكر ان هو يفرق بين اطياف الشعب المصري مش مسموح. فبيسالوا نفسهم سؤال، المصريين مش بيشاركوا في اسقاط بلدهم ليه؟ هو ازاي المصريين عندهم وعي كده؟ يعني احتماليه ان المصريين يعملوا ثوره بقت صفر، دي انتهت بالنسبه لهم. اللي مفكر ان المصريين ممكن ينزلوا يعملوا ثوره ده لسه عايش في اوهام الماضي، مش عشان القبضه الامنيه كويسه وعشان الامن والامان والكلام ده، لا، عشان المصريين في الوقت ده عارفين كويس مين اللي عايز يخرب بلدهم وبيحرضهم من بره، ومين اللي واقف بيحافظ على البلد بيحاول يعدي بيها البر الامان. الموضوع واضح وضوح الشمس. فانا جاي اطمنكم واقول لكم موضوع الثوره ده انسوه تماما، ولا حد هيعرف يعمله ولا المصريين هيسمحوا بيه اصلا. مش هقول لك بقى النظام ولا الشرطه، لا، المصريين لو شافوا حد نازل الشارع يعمل اي تخريب هياكلوه بسنانهم. تحيا مصر وتحيا شعب مصر.